دراري وبنات، اليوم اول مرة غادي نحضر الديربي في حياتي. حضرت الماتشات ديال الوداد من قبل، ولكن اليوم اول مرة للديربي. صابر تا هو اول مرة غيحضر الديربي. بزاف ديال الماتشات ديال الوداد، اما الرجاء اول مره، حتى الرجاء اول مره. اول مره. اول مرة الرجاء. شحال حضرتي من ديربي؟ 10. 10 المرات. 10 ديربي. مبخوت من قطر حضر 10 المرات، وانا وصابر اللي مغاربة هذه اول مرة غادي نحضروا للديربي. مغربي انت يا مغربي من بعد ما تكون قطري. وليت مغربي خويا. اليوم كيدوز الماتش. اليوم انا جاي عشان الجمهور الودادي والرجاوي. الله. انا مش الله جاي عشان الله. اللعبه، اللعبة كلام اخر، بروح اوروبا، لكن كجمهور أقوى احسن جمهور في جمهور العالم. غتشوف في العالم هو انا الجمهور عارف ديال أخويا، اليوم. انت اول مره، انا اقول لك انت راح تشوف احسن جمهور. باقي جوج سوايع للديربي وشوفوا ال terrain شحال عامر. لعبة الوداد راهم داخلين دابا. Ça va، كلشي مزيان، الله يحفظك. لعبة الرجاء يلا خرجوا دابا وبداو في التسخينات ديالهم باش يستعدوا لمباراة الديربي، المباراة الشيقة. ها هما اللعابة كاملين. بقى 20 دقيقة بالضبط باش يبدا الديربي. stade d'honneur كامل عامر، لا جمهور الوداد لا جمهور الرجاء معمرين وتبارك الله. الجمهور جاية واحد الحماس، جاي باغي تشجع فراقيا كله وشكون باغي يربح. ونتمناو ان شاء الله نشوفوا احسن ماتش هذا العام، ونشوفوا شي ماتش في المستوى، لا من ناحية كره القدم لا من ناحية الجماهير. الجماهير ما نخافوش عليهم، هذوك راه دائما في المستوى. لعابه تا هما تبارك الله عليهم، لعابه كبار. ان شاء الله هذا الماتش يدوز واعر ونستمتعوا كاملين. زياش حاضر في مباراة ديربي وكيتابع الماتش كامل من المدرجات هو والأم ديالو.